gentlemen with بيو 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 بيونا. دندو عندو فيستا صفرا، يخسر المليون في السهرة، يصبح يكرط في القدرة، مسكين ناس ملاح. في مخو بدون زبل، نيفو طالع ما ينزل، بديك يحب يترجل، يحقر الناس ملاح. حبس ما تبوجيش، خلاص القتل هبال، اقعد ما تصافيش، يطلع لك ال moral معاه. ناس ملاح سيدي، طواير sans pitié، تبع ولا quitter، مع مرض mental يمشوا بدريسيتي. ايه urgence يا بعزيزة، حبس ما تبوجيش، خلاص القتل هبال، اقعد ما تصافيش، يطلع لك ال moral معاه. بيو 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 بيونا. هاي قبل بريز يا معلم، ناس ملاح سيدي. مشروب هذا مشروب من الخمر، مشروب مشروب، ما تصرفوش، ما تصرفوش، ما تصرفوش. بسم الله الرحمن الرحيم. ما تصرفوش، واش اللي ما يصرفوش؟ برحمتي خليوني. الحمد لله. واش بك ديما تهترف؟ هاك فنجان قهوة نحي الدوخه. نحي الدوخه؟ حابة تدوخيني ماهوش نحي الدوخه. انا يعني نوال يعني ما تلقاي ما ديري تجيبي لنا في فنجان قهوة درك، انا ما تخليش الفنجان هذا غدو نشربوه في ثلاثة انا وانتي وقيس. انا هو تبدير هذا. راشد القهوة هذه ماشي انت اللي شاريها، طلبتها من عند الجيران. من عند الجيران؟ وين ما تهضريش مالا وتقول لي انا جبت القهوة من عند الجيران هكذا حتى قال حتى نسبنها. اشرب وافرح، اشرب. هذا نوال هذه قهوة ولا معجون؟ السكر قداش حاجة حطيتي؟ عطاوك القهوة والسكر قداش؟ حبه سكر درت. حاجة حطيتي هنا حاجة، ما تعرفيش تحطي نص، نص والتبدير وحرام عليك. انا حطي نص حجره ونص نشربوه غدوه. سبحان الله على هذا التبدير. حتى السكر ماشي انت اللي شريته، طلبته من عند جارتي العزيزة يكثر خيرها، فهمت؟ يكثر خيرها. ايه كثر خير الجيران. انت عندك شحال حبه روز ما شريتهاش. ايه على بالك باللي الكوزينة راهي تصفر، الفريجيدير فارغة. واش راح ندير لها فريجيدير فارغة؟ واش تحبيني نديرها؟ وانت بالشح تاعك حتى نسيتني على واش جيتك. يا ربي يا ربي نسيت على واش جيتني. ايه على بالي بك. هكي كي تسكتي انت وتنسي، هكي كي تخرجي لي كي العقرب طق تنقريني ما كان من القص راح يخلص. واش تحقي برك؟ هيا هضري هضري هضري، واش تحقي؟ نهضر. هضري واش تحقي؟ تخلي لي يهضر. يهضري هاني خليتك اسيدي يهضري. هيا لا لا. هاي واش لي هاي؟ عطيني نشري الخبز. تشري خبزه؟ ايوا اللي تشري الخبز هذا، ما تعرفيش تقولي نشري خبزه؟ تعرفيش تقولي نروح نشري petit pain؟ ديري كي الاوروبيين، ديري كي الاوروبيين يقولوا اني راح نشري خبزه، ما يقولوش راح نشري خبز، نشري خبز غير التبدير باش نطيشوه ونحطوه في الشكل. هذه حرام عليك، شري خبزه واحدة، روح نشري خبز، روح. ال Européens les Européens ما ياكلوش الخبز. وعلى بالك علاه ما ياكلوش الخبز les Européens؟ والله ما على بالي. على بالي بها ما على بالكش، دوك نقول لك علاش. les Européens ما ياكلوش الخبز. عندهم الحق. عندهم الحق، على خاطر ياكلوا اللحم، ياكلوا الدجاج، ياكلوا الحوت، ياكلوا الكافيار، خلاص ياكلوا ال saumon fumé، ياكلوا الفرامج بصحتهم، ياكلوا الكاشير، ياكلوا les légumes، ياكلوا les fruits بصحتهم بصحتهم، ياكلوش الخبز. هات هاك شي الخبز وردي لي الصرف. زيد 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 روحي زيد قلت لك زيد يكفي زيد زيد لا زيد لا روحي برك روحي هاو يكفي. صرف صرف ما تنساش الصرف. مش ها عندك الحق، مش ها. ها هو انا على بالي علاش الطبه ما لقاوليش المرض تاعي، كل ما يهضروا لي على المصروف نمرض. ها لازم نلقى حل. هذا انت جيت وين كنت؟ رحت نجيب له les résultats ديالو. جبت les analyses تاع باباك، سما راك داخل له. يا قيس يا وليدي الله يسجيك، بالك تطلبوا في دوره. انا شحال خير كاش ما قال لك؟ من المقبل وانا عنده، شوف بالسيف لا نحيت له هادو باش نشرو الخبز. انا وراسك. يا قيسي وليدي. خلاص غير ما تخافيش، راني نحيت كلمة تعطيني من ال logiciel ديالي كاع. تعيش هكذا، نحبك تكون عاقل. انا وراسك، تهلا، ما تكترش الهضرة معاه، ما ديروليش الزقا. الله الله، روح وليدي روح. يا ربي وخرج هذا النهار بخير يا رب. صباح الخير يا بابا. صباح الخير. ابستم ابستم، اسمع، كاش ما جبت حاجة تفضل، ولا كان جاي باش تقول لي كيما ميمتك هذيك اعطيني، هاي رجع الباب اللي جابك. بابا جبت لك les résultats تاع les analyses اللي درت. ايه نسيت. ايه خلاص هذو هما، هاي واش صار؟ إيه بصح بابا les analyses بلا ما تشري دواء، وكلي ما درت والو. كيفاه نشري؟ واش نشري؟ تشري الدواء. نشري الدواء، ها راه يزيد يمرضني يا خوتي. ياك على بالك انا نمرض من كلمة نشري، ما نحبش نشري، نحب جيبولي، اعطيوني، هاك اهديولي، بس ايش تقول لي شري ولي خلاص ما نحبش نسمعها. يا ولا صلاحك يا بابا. كيف عاود لصلاحي؟ انت تعطيني صلاحي ليا؟ ايه والله غير ربحت، انت تقول لي في مصلحتك. اسمع يا طفل، تعرف انا مصلحتي وشي هو؟ انا مصلحتي كي تجيب لي حاجة وتقول لي هاك بابا تفضل، ونحب تزيد تجيب لي وتقول لي انا هديت لك، هاك هيا طير طير، ما نحبش نشوفك، طير. ايوه هو تاني لحقوا الخبر مشري يشري يساعدوا فينا ونطلع في الصوارد بو 500 بو 1000 بو دورو بو 10 دورو، ايوا bon كان تاع دراهم. يا اخي حاله يا اخي، يا اخي حاله يا اخي. نعرفك كي دير حاجة تدخل ليا تحك راسك وخنايفك طالعين، واش كاين؟ والله ما درت والو. ما درت والو؟ ما درت والو. ولا ما نعرفكش قيس، اهضرها لوحده اخرى، انا عارفك واش درت، قول لي. عطيت له les résultats ديالو برك. مع باباك دنيت لباباك ياك. شكون اللي جا لصلاحو؟ يا عمري يا عمري، عاودها عاودها لصلاحو. انت صغير تولي لباباك صلاحو. شوف قيس، هاني قاعدة وساكته وضربه النح، والله يا كاش نهار غنهرب من هذا الدار ونخليك انت وباباك وحدكم، وحدكم دبر راسكم وخبطوا راسكم على الحيط. واشي ما كيطيبي في الفطور ياه، ماشي طيبتي له البارح. راك تحلم يا وليدي، هذا ماشي فطور. الطبيب قال لباباك شرب الماء المعدني، هو باش يروح يشريه، لا لا قال لي غلي لي الماء. يشربوا سخون؟ ما يشربوش سخون. قلت له justement، قلت له نبرونشي لك الفريجيدير باش يبرد لك بالخوف وتشربو، قال لي لا لا ما تمسيش الفريجيدير تجيني la quittance غالية. قلت له خلاص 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 ما تزعفش اخويا، دوك نحطو تحت الدروج يبرد وخلاص. واش تحب؟ والله ما على باليش. واش بيه يعيط؟ والله ما درت له والو انا. عرفتها جيت من عنده. لا لا والله كاش ما قلت له. لا لا والله ما درت. والله يا قيس غير قلت لك. اخايا اخايا قال لي واش كاين الرشيد؟ واش بيك تعيط اخويا؟ واش بيك؟ غير الخير. واش كاين؟ راجلك راح فيها. بعيد الشر ما تخلينيش. كونيت انا. شكون قال لك؟ شكون؟ ها قالوا لي عندك مرض خطير. انا والو. شنو هذا يا ربي؟ وراه من وادري. اقرا اقرا طفل، قول لي واش كاين. غير صح يا يما، ومريض ومرض grave. ما تقولوش هكذا تزيد عليه. ما كان والو ما كان والو رشيد، بالسياس بالسياس. يا اخي قلت لك شري الدواء. قيس ودرك وقت هذه الهضرة، خلينا من هذه الهضرة. لا لا عنده الحق، خليه يهضر، عنده عندك الحق يا ودي. انا اللي بخلت روحي ما حبيتش نشري الدواء، ما شريتش الدواء، بخلت روحي وبخلتكم معايا. ما تقولش هكذا رشيد، ما تقولش هكذا، لاباس عليك لاباس عليك ان شاء الله. ماشي ما كنتش باخيل، كانت يدك شوية شوية ياك يا وليدي. معليش معليش، خمم في روحك، يداوي، روح شوف الطبيب مليح. والله يا نوال صدقيني درك نروح نشوف احسن طبيب فوق الارض، ونروح للسد حتى الخارج، ونروح حتى الخارج نداوي. الخارج هذه فكرة مليحة، ونجو معاك رشيد. اي جيب لي هايلة بنينه. هاك هاك، هز هز، كل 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 قيس. كتبدي الخبز مالاتك انا في خاطري. ها رشيد هذا اللقمة، هذه القيمة ناكلها في خاطري. مدي لولي نحي يدك. لا شفت بابا شفت. نغضب انا هنا، علاه تزقل عليه، انا تخطي فيها على طرف الحم. ماشي ما زيرتوش. شوف هاي الماكلة قدامه، كلا كلا رشيد، كل انت باش تبرى. انا اللي تسمحوا لي والله غير تسمحوا لي، انا كنت مزير روحي وزيرتكم معايا يعني هكذاك في باطل ربي. معليش يا بابا، بصح شوف الخير، شوف الخير اليوم. الله يبارك. التفاح، الدجاج. ايه على بالك هذا. هذا ال rôti هذا شكون طيبو؟ والبطاطا شكون؟ ماماك نوال. نعم. انا طيبته وصعب، على بالك شكون اللي شراها؟ هو باباك اللي شراها. العفو العفو، لازم يا سيدي على نزيروا على روحنا احنا. واش حسبتينا هذا؟ ربي يكثر الخير ان شاء الله. بصح نقول لكم حاجة. نعم رشيد. والله غير كنت ما على باليش انا بالحياة كيفاش كنت دافن روحي وانا حي، والله بعد ما فاتني الوقت. انا على الشيطان يا الرشيد، واش بك؟ الموت بيد ربي. ايه صح. وزيد انت ما راك شايف روحك. وش باباك؟ شباب بابا الله يبارك. صغرت ب 20 سنة. انا كيما يقول واحد المثل اللي يقول لك حيني اليوم وقتلني غدوه. إيه الله يبارك. خير ان شاء الله. واش التقليق؟ شكون اللي يجينا درك حنا؟ معليش وليدي قيس. لا راني ناكل انا بابا، راني ناكل ودايما يا اخي ماشي دايما ناكلوا frites poulet يا بابا. معليش اليوم ناكلوا ال poulet غدوه ناكلوا الدجاج، معليش يا سيدي. واش كاين يا سيدي؟ او غايضني مسكين، خاف يروح يحل الباب يولي ما يلقى والو. يا وليدي راه باباك وعدنا كل يوم زرده ان شاء الله كيما هذه روح. صحيت. وهذا يجينا في وقت الفطور بعدا. معليش انا وين معليش، هات يكون انسان زوالي برك مسكين يجي ياكل معنا مادام الخير مبصح هكذا، هنا نبخلوا. لا يا رشيد والله لو كان مانيش معاك انا نقول هذا ماشي راجلي، ماشي الرشيد واحد اخر. نوال انا من بكري وانا هكذا، كي غير انت برك اللي تشوفي فيا مانيش مليح. الله يبارك، الله يدومها نعمه يا رب العالمين. الله يبارك. بابا يما قولي شكون انت؟ شكون؟ كاين واحد يخدم في السبيطار يقول باللي راه غلط في les résultats. كيف غلط؟ تسمى ما راه ماشي تاع بابا. كيف هذا يغلط؟ تسمى بابا ما راهوش مريض. الله يبارك. وهذا ورينا. شوف بابا رشيد ما راهوش مريض يا يما، ما راكش مريض. ان شاء الله ان شاء الله. الفرحة كملت يا رشيد، الخير مبزع وانت ماشي مريض. انا مانيش مريض يا رب العالمين، نحمدك ونشكرك يا رب. ان شاء الله ان شاء الله. مانيش مريض يا رشيد، باغية نولول. غدوه ندير وعده. ايه وديري ديري 10، ديري 10. ايه معلوم. 3 كيلو تفاح، 2 كيلو عنب، وما نعرف قد هنجاص، دجاج مبزع. انا موالف ناكل انا قدام هكذا، انا وجهي في خط دجاج انا. هذا راح نجيفوني، هذه ماكله نتاع شهر، هذه ناكلها وحدي انا، ناكلوها في 3 ايام حنا في هاي هزي خبي ديري في الساشيات. راشد واش كاين؟ ما كاين والو، هزي وخبي في الساشيات. هاي وقت من الماكلة. هذا التدير هذا الخبز مطايش كذا. هزي تاع عمك، روحنا. هاك هدي وخبي في الفريجيدير. حط ما تشعليش الفريجيدير، ما تشعليش، حطي برك. اللي فيه طبيعة والله ما يبدلها. قالوا خيني مشحاح. قالوها بكري. ايه دزي معاهم. خي مصيبة يا اخي. ايه مصيبة. ايه اخي فرحه ما كملت. الله يبارك الله يبارك يا نوال، اروحي تشوفي صدر السبوعه، والله يصافي كي الحليب. الله الله. You go, ladies and gentlemen, with B-O, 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 B-O now.